في معلومة أسلم. الناس اللي يعمرون أنا تابعت حالات كثيرة من المعمرين اللي عايشين فوق 90 سنة 100 سنة كانوا يصومون الاثنين والخميس دائما، لأن هذه الفترة اللي يصومونها تقضي على الخلايا اللي تجمعت خلال ال3 أيام الماضية، فكل 3 أيام تحتاج أنك تصوم يوم عشان تقضي على كل هذه الأشياء الشاذة والمتحولة والهرمة والخلايا الهرمة والخلايا الضعيفة التي قد تتحول إلى أورام أو سرطان أو تحولات أخرى شاذة. فهذه كل 3 أيام لازم تصوم يوم. هذه أيضا عليها دراسات علمية من العالم الياباني ومن غيره، أنه كل 3 أيام تصوم هذا الصيام يوم واحد اللي هو ممكن يكون الاثنين والخميس مثلا في شريعتنا. حلو. هؤلاء الذين من مجتمعنا ومرضى شفتهم أنا بعيني معمرين كانوا يصومون الاثنين والخميس. لا إله إلا الله. الله يسعدك. حياك الله وينفع بعلمك ويجزاك خير.